السلام عليكم، يا اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لبس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. فيديو جديد ونهار جديد، نتمنى هاد la vidéo ينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. مهم بنات، هاد la vidéo هذا بديتو معكم من الليل، فيه يومين صراحة هاد la vidéo. هنا البنات كما شفتوا رقدت تما الحمص على حساب غدا ان شاء الله غندير الحريره، ودرت داك الطويجين هكا العشاء وخلاص فلون السحور. وجيت البنات نسيق الدار هاد النهار هذا، حيت لا غدا ليه ان شاء الله غادي تكون عندي خالتي، يعني عارضه على خالتي الفطور. داكشي علاش قلت نحيد عليا التسياق، يعني الدار تكون نقية باش تصبح لي لا غدا ليه نقية، غير نوض نوجد الفطور ان شاء الله يا ربي. صافي هنا كما شفتوا بديت كنسيق من بعد ما جمعت الدار، طرفتها، نفضت سديدرات، شطبت. صافي دزت هنا كنسيق الدار، حكيت الطواليت، الحمام اعزكم الله. صافي مهم بنات، بغيت نقول لكم سمحوا لي بلي وليت كنتعطل عليكم هكا في الفيديو، حيت اختي كنشوف انا التفاعل ما بقاش كيف ما كان، يعني التفاعل قليل بزاف. داكشي علاش البنات وليت كنغبر عليكم، وغير قبلوا عليا وصافي. والعيا عاوتاني راكم عارفين هكا التصوير راه كياخذ بزاف الوقت. صافي اختي من بعد ما سيقت الدار جيت نمسح هاد المراية، لافابو خلاص غسلتو، جمعتو، نقيتو، المهم كلشي البنات نقيتو باش هكا اختي غدا تصبح لي الدار نقية. ايوا اختي ملي كنقولوا سالينا كنقولوا اختي التعطير او التبخير، غادي نبخر الدار بهاد البخور البنات. هذا راه جايباه معايا من العيون، زوين صراحة، تيخلي واحد الرويحه زوينة في الدار. ودابا حبوباتي غندوزو لمرحلة التعطير. صافي البنات من بعد ما ساليت دوزت هنايا نصاوب شعري حيت كنت غاسلاه. ايوا قلت ضروري نشفو باش هكا ما يضربنيش ليه يعني البرد، وكيجي صراحة الشعر مقاد، كيجي صراحة زوين زوين زوين. وهنا البنات النهار الثاني كنقول لكم يا صباح الانوار والرزق والتيسير. اول حاجة البنات بديت بها هي هاد العجينة البنات ديال الورقة ديال البسطيله، كنوجدها غير في الدار، كتجي ساهله وزوينه. السر ديالها غير خاصها تكون عندك مقلة ما كتلصقش، يعني مقلة زوينة هي اللي كتنفع يعني كينجح معكم هاد الورق ديال البسطيله او بريوات او اللي نيم نتوما اللي بغيتو. صافي خليتها ترتاح واحد شوية البنات، راه غادي نصفيها ضروري. دزت هنا باش غادي ندير العجينة ديال البيتزا، حيت ان شاء الله غندير ميني بيتزا. اول حاجة درت تما ال force والفينو، راه déjà شاركت معكم العجينة ديالي ديال البيتزا. هنا شوية ديال الملحة، شوية ديال السنيده، الخميره المعجونه البنات، تنحرك مزيان وكنضيف الماء سخون. كما كتشوفوا الماء دافي حتى كنحصلوا على هذا الخليط هذا. راه كلشي واضح لكم في la vidéo البنات. حاولت نشارك معكم بعض اللقطات وصافي، ما شاركتش معكم صراحة كلشي. صافي غادي ندير ليه السلوفان لهاد العجين ديالي، وغادي نخليها البنات حتى يرتاح، ومن بعد غادي ندوز باش غادي نجمعو. هنا كنحتاج هاد الزليفه فيها زويته ديك الشيته البنات، وهاد الشيته هادي هي اللي غادي نخدمو بها العجينة ديالنا، وهاد البلاستيكه باش غادي نغطيو العجين ديالنا، حيت ضروري كيتغطى، وكندهنو مزيان مزيان بالزيت باش كينجح معايا الورق ديالي. هنا كما قلت لكم راه غادي نصفي الخليط اللي درت فيه غير الدقيق وشوية الملحة والماء بارد من الروبينه البنات. صافي هنا كما شفتوا صفيتو، غادي نصفيه مزيان. ها نتوما هذوك الحبيبات هكا ما خاصهمش يبقاو في هذا الخليط ديالي. وعاد غادي ندوز نخدم معاكم الورق ديال البسطيله البنات اللي كيجي صراحة هائل وزوين اختي، ما تشدي لا نوبه لا زحام. صافي هنا البنات درت الخليط ديالي في المقله، غادي نخليها نتوما البنات راه كيبقى يبان لكم من جنب انه بدات كتطلع معكم العجينة. صافي كنجروا العجين ديالنا بسهولة وكتنجح معنا صراحة، غير كما قلت لكم خاص. المقله تكون زوينه، يعني المقله هي اللي السر ديال النجاح ديال هذا العجين هذا. وراه غنشارك معكم كيفاش كنصب الخليط في المقله، غادي نشارك معكم الطريقة وبشويه، ما غنزرب ما حتى شي حاجه، باش نتوما يعني تاخذوا فكرة ولا بغيتو تجربوها في داركم من الاحسن. البنات سمحوا لي على الصداع، كنمونطي معكم فيديو كاين صداع ديال الوليدات كيلعبوا على برا، ولكن ضروري خاصني البنات نحط لكم فيديو حيت vraiment تعطلت. راني كنحط لكم هكا فيديوهات قصار في الانستغرام، تبقاو تدخلوا عندي الانستغرام، مرحبا بكم والف مرحبا. هنا غنشارك معكم الطريقة كيفاش كنصب الخليط في المقله. ها نتوما البنات كنبقى المهم كلشي واضح لكم اختي. ها نتوما كما كتشوفوا كيفاش كنخدم بال pinceau ديالي، ما تنخليش البنات الفراغات نهائيا. وحتى بانت لكم هكا شي خويه ولا شي تقيبه هكا ما فيهاش العجين كنضيفوها عادي بسهوله. ها نتوما البنات راه كما كنقول لكم غير المقله تكون زوينه. انا هاد المقلات هادو البنات اللي خديت من كارفور صدقوا لي فنين فنين. هادو البنات خديتهم غير على اساس انني نخدم بهم هكا نقلي وداك الشيء، ميرسي ملي شفت انه صدق ليا فيهم الورق ديال البسطيله ما غنبقاش نستخدمهم، غنخليهم اختي الورق ديال البسطيله. هنا البنات العجين ديال البيتزا déjà جمعته بزويته بلديه وشوية ديال الزعتر، الا عندكم ضيفوه، انا ما درتوش حيت في هاد الوقيته الحماله ما تنديرش اصلا هكا المنسمات البنات نهائيا. صافي خليت العجين ديالي ترتاح. وهنا البنات هاني كنشارك معكم الطريقة بحال اش يعني ملي كتبقى طيب كيفاش كتولي. هنا غندوز البنات باش غادي ان شاء الله نقرص خلاص العجينة ديال البيتزا وغادي نقطعها حيت غندير ميني بيتزا. وهنا كندهن باش تعرفوا البنات يد هنا ويد هنا، راني كان يد مع العجينة ديال الورقة ديال البسطيله وفي نفس الوقت العجينة ديال البيتزا. هنا البنات راني فايقه مع جوايه 10، المهم ضرباتني فيقه مع ديك جوايه 8:30، بقيت شاده التليفون حتى لديك 10 عاد نضت اختي للكوزينه اللي هي انتي والزوج الكريم ناسين حيت راجلي كان خدام، يعني خليتهم ينعسوا سديت عليهم البيت وجيت انا نخدم هذا الشيء. ما بغيتش البنات نخدموا بالليل، قلت حتى الصباح ان شاء الله، كيعجبني كل حاجة يعني الدار في نهارها وصافي. صافي هنا بديت البنات كنقطع الورق ديال كنقطع ميني بيتزا ديالي، سمحوا لي، وكندير في اللاطه ديالي وغنتقبهم وغندخلهم هكا بالشوكة وغندخلهم ان شاء الله الفران يطيبوا البنات نص طيبة، وغادي نعمرهم ب la sauce ديالهم والبصله والفلفله والطونه البنات. هادشي اللي كاين. ولا وصلتوا لهنا حبوباتي ما تنساونيش من like، تعليق يكون زوين بحالكم، واللي مازال ما دير abonner دير واحد abonner وفعلوا الجرس فضلا وليس امرا البنات، جزاكم الله كل خير. شوفوا البنات الطريقة كيفاش راه يعني كتمشي معكم بسهولة كما قلت لكم الا كانت المقله ديالكم زوينة، فهمتوا البنات؟ من الافضل تكون المقله ما كتلصقش، هي اللي غتخلي يعني هذا الورق ينجح معكم. وصافي البنات هادشي اللي كاين. صافي هنا كنمسح هذوك اللي كيبقاو لاصقين في الجناب، وكنضيف اختي هنا عاوتاني الطريقة راه باينة، قربت لكم la vidéo باش اختي تستافدوا. وصافي كنتمنى تستافدوا من الفيديوهات ديالي واخا غير شوية البنات، وشكرا لكم على التعاليق ديالكم الزوينة، راني كنقراهم كاملين. والناس اللي انضموا عندي القناة كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا، القناة قناتكم والدار داركم. وحتى البنات اللي كيدخلوا عندي الانستغرام تيقولوا لي حنا جينا من اليوتيوب، شكرا لكم بزاف، الله يخليكم ليا والله يحفظكم يا ربي. ونتمنى تكثروا ليا من التعاليق ديالكم واللايكات كما قلت لكم، ال like اختي كثروا منها، واخا كدار وحده المهم كديروا ال like ولكن التعاليق البنات كثروا لي عافاكم من التعاليق. واللي اختي مازال ما داير abonner يدير واحد abonner فعل الجرس. صافي البنات هذه هي الطريقة، كنخليها طيب حتى كنشوفها بدات كتطلع من الجنب وكنهجرها. صافي هنا كملت العجينة ديالي. هنا البنات غادي نرد الحريره. المهم بنات ما مونطيتش معكم البسطيله، غير قبلوا عليا، مرة اخرى نشاركها معكم. هنا درت الطويجين ديال البصله والزبيب و la dinde. هنا بديت كنوجد les quiches عمرتهم، بيتزا حتى هي عمرتها، درت البيض يتسلق، حطيت هنا المعينات كاع اللي غنمشي نحط في الطبيله، السربيتات، بريريد اتاي واحد حلو والاخر مسوس، هنا سلو التمر وهذاك البنات اللي درت معكم déjà السانتير. هنا اختي البسطيله ديالي صافي طابت، ها هي البنات، عرفتوا جات واحد البسطيله ما شهيتكم فيها يا البنات، درتها بالحوت وبلا حوت جات رائعة. نزوقها غير بالربيع والحامض. المهم الفرماج سلاليه، داكشي اش يبان لكم قليل، كنت غندير واحد design اخر من الفرماج سلاليه وتا الورقات العجين ما قداتنيش البنات، قللتها. صافي هنا كلشي طاب، هنا وجدت كلشي. جيت هنا البنات بدلت عليا البيجامه ديالي، لبست هاد القنيضيره بالفولار ديالها، درت شوية الرويحه، وهذا راكم عارفين مع الريحة ديال الطياب والعرق والكوزينه كتضلي واقفه، الله يحسن العوان. من الاحسن كتبدلي حويجاتك حتى النفسية كتكون مرتاحه، كتجلسي تفطري في خاطرك. وكان هذه هي الطبيله ديالي، نتمنى تعجبكم. وهنا البنات اليوم الثاني لا غدا ليه، جيت هنا البنات باش غادي ندير ليونه الفال، غندير لها حنينه. كنحتاج البنات هذوك العويدات الودنين، وكنحتاج مقص حيت خصني نقطع الصبيعات بوحدهم عاد الزواقه بوحدها باش ما تحيدش معكم الحنة. يعني تجيو ديروا الايد كاملة تلصقوها في الايد كتكلع البنات، déjà جربتها وكتقلع مزويناش. المهم الطريقة راه غنبارطاجيها معكم، غتشوفوني هذا النهار غادي نقش اللايان في بكري. هنا البنات راه قبل الفطور، كانت تقريبا شي 5 العشية، قلت نحيدها عليا هي الاولى، ندير ليها الحنينه باش في العشية ان شاء الله غاديها نصوروها. يعني ما بغيتش نصورها بلا حنة، فهمتوا البنات؟ صافي. وقلت اول حاجة نبدا ببنتي هي ندير ليها حنينه، عاد ان شاء الله نوجد فطور ديالي اللي قسم الله. صراحة بقى لي الفطور من البارح ملي كانت خالتي، فطرنا الحمد لله وبقى الخير شايط ما شاء الله. صافي قلت انايا الفطور واجد، غير غنوض نسخن نحيد بنتي عليا، ندير ليها حنينه، دوشت لها طرفت لها نقيتها، صافي قلت ندير ليها الحنينه ديالها، وفي العشية نبدل لها وغادي نخرجها. صافي هنا البنات كما كتشوفوا راني كنحيد صبيعات بوحدهم، كنقصهم شوية حيت كيكونوا شايطين غير السكوتش، يعني كنحاول ندور غير بالزواقه باش كتجي نيشان في الايديده. البنات انا غنشارك معكم ها نتوما الطريقة كيفاش كدير، شفتوها البنات هكا ما كتقلعش معكم، عوض ديروا يد كاملة. صافي وكندير البوماده وكنبقى ندير القطن ديال الودنين باش كنسيح ديك البوماده، ما تكثروش البنات باش ما تسيحش معكم البوماده. صافي ها نتوما راه كنشارك معكم باش خدمت بدوك عويدات ديال الودنين، وشوفوا لي البنات النتيجة. une fois كنخليها شوية كنحيدها كنغسلها لها وكنمسحها لها. ها نتوما البنات هذه زوينة للوليدات الصغار، يعني البنيتات الصغار ما كتعذبهمش وما تيجلخوش، يعني في البلاصة كتحيد. المهم درت ليها الايديده الاولى كما شفتوا، وها الايديده الثانية حتى هي غيرت ليها الزواقه. ودابا البنات غندوز ندير ليها هنايا يعني في الظهر ديال اليديدات ديالها. عرفتوا جاتها حنينه فنه، هي نعسات جاها النعاس البنات انا كنحني وهي دايخه ليا بالنعاس. المهم درنا لها البنات الفال، انا كنت باغا نقش لها زعما وهذا، ولكن عارفه بنتي ما كتصبرش وغتجلخ الدنيا. اللهم كندير لها هادي بين ما تكبر وتولي تعرف، ونبقى نقش لها بالحنينه ديالنا، يعني الحنة بالشوكة وداك الشيء. صافي هنا درت ليها الظهر ديال الايديده الاولى، دابا غادي ندوز باش غندير ليها الظهر ديال الايديده الثانية. عرفتوا حمقاتني ايديدات ديالها، جاتها الحنينه فنه ما شاء الله. دابا غندوز ندير ليها الايديده الثانية، وغادي ندوز اختي في العشية باش غادي ان شاء الله نديها. هنا درت ليها هاد الزويويقات هادو في الرجيلات كما كتشوفوا. صافي وها هي اختي ليونتي، الله يخليها لي ويخلي لكم وليداتكم وبنياتكم. ها انتم اختي شوفوا لي حنينه مع من جات اختي، جاتها فنه فنه فنه. واخا هي دغيا كتحيد الا بدات عليها بالغسيل دغيا كتحيد. ودابا اختي نوجدوا لاله العروسة اللبسه ديالها. اختي لبسنا الاميرة ديالنا، درنا لها واحد المايكاب اللي غزال. راكم عارفين البنيتات الصغار يا اختي كيحمقوا على المكياج. هاد النهار درت ليها مايكاب خفيف. ها انتم اختي البليغة اللي جاتها فنه، وحتى القفيطين جاها ما شاء الله، والحنينه يا اختي والخويتم في الصبع. ما كتبغيش البنات les accessoires، ما كتخليهمش ليا. هاد الخاتم راه ما عرفت فين مشى. المهم بنات ديتها باش نصورها في العماريه وما بغاتش تطلع ليا، خافت، ولكن صورتها هكا في البرده. سيدنا محمد يا صوفيا، سيدنا محمد هو خاتم النبي. وهنا البنات غنسالي معكم la vidéo ديالي.